نفس هاي موجودة. راك تشوف الزلقو. الزيت هذا واش راهو يدير هنا في les rochers يا خو؟ ما فهمتش. هادو ما لهم. وين طاح هو؟ منين طاح؟ هادو هاي. ربي يرحمه ان شاء الله ويكون الحج. شتو حطوا زادوا زبط طاح عليه وتشوف قعد. شوف، concentré واسمعني مليح واش رايح نهضر كام ولا لا. Malheureusement، لسوء الحظ، نتيجة تاع الفعل هذا مات انسان، ربي يرحمه ويوسع عليه. بصح نقول لكم حاجه، normalement ماشي يدير لكم الزيت. الانسان اللي دار الزيت في les rochers تما، normalement ماشي يدير لكم الزيت، normalement يدير la graisse، ها la graisse، شحم السيارات، و normalement يدير لكم الخليع، و normalement يقيس لكم الجيفه تما، تعرفوا الجيفه؟ باش ما تريحوش. علاش تقول لي ابدال؟ علاش؟ Parce que نتوما جماعة اللي راكم تهضروا في فيديو والناس اللي كيفكم، نعرفوا العقليه. نتوما بسبابكم الناس ولات دير هكا، بسبابكم، بسبب عقليتكم، بسبب فهامتكم العوجه، بسبب نتوما عطيتوا الصلاحيات لهاد الناس المنحطين انحطاطا فادحا انهم يتدخلوا في حياتكم ويتدخلوا في الشان العام. الانسان اللي يرفد بيدو زيت، ها زيت محروقه، ويروح يكبها في les rochers parce que يجوا فيها les couples، ها انسان راه مفوض اجتماعيا، ما مهبول ما حمق ما غبي، هو مفوض اجتماعيا، فاهمني ولا لا؟ Parce que علاش؟ Les couples، qui dit les couples dit اي حاجة t'empêcher les couples انهم يجي يريحوا هنايا شرعيه، فاهم ولا لا؟ النتيجة واسم هي؟ يطيح واحد يموت، تشويه المنظر الطبيعي، السياح ما يجيوش، الوسخ، منظر كئيب كي وجوهكم، فاهم ولا لا؟ سمعتوا واسم قال؟ سمعتوا واسم قال؟ قال السيد اللي مات كان وحده، ماشي les couples. قالوا شوف، عطاوه شرعيه، قالوا له انت تحارب les couples، درتها les couples، لكن السيد اللي مات كان وحده. بالمعنى اذا كانوا les couples تما وماتوا، فاهم ولا لا؟ بخار عليهم. شو العقلية ولا ما شفتوش؟ فهمتوا الدعوة كش راه تمشى ولا ما فهمتوش؟ سيد مات وحده، ربي الله يرحمه والله يصبر اهله. وعلاش درت الزيت؟ وعلاش منا؟ وعلاش منا؟ لو كان ماتوا couple ولا فتاة جات مع واحد تما ولا خطيبها ولا صاحبها ولا مانيش عارف ولا بحال عليهم. مش عارف كي راني نهضر هضره خاويه. بالك قولوا لي الرب في التعليق، قولوا لي تهضر هضره خاويه، راك تشكل، راك تمد مفاهيم مغلوطه، راك فاهم ولا؟ قولوا لي في التعليقات، معليش سبوني، بالك ممكن جدا انا راني نتفش، راني غير كيسموه. نزيد ونقول l'autorisation هاد الناس منين جابوها للتحكم في الفضاء العام؟ مديتوها لهم نتوما. النتيجة اللي تحوسوا عليها ماشي هي اللي غادي تصرى، فاهم ولا لا؟ حتى كي يجيوك les couples، les couples ما ديرونجاوكش، راك فاهمني ولا لا؟ كي يجيوك les couples، وهذا فضاء عام، يجيو فيه les couples ما يجيوش فيه les couples، انت ربك ماشي شرطي وماشي gendarmerie وماشي امن وماشي جيش وماشي، انت مجرد خراي ساكن بالك كاري، راك فاهم ولا لا؟ الضو بالك ما تخلصهاش، بالك الماء l'Algérienne des Eaux تسالك هذه 70 عام ما خلصتوش، راك فاهمني ولا لا؟ بصح تتحكم في الفضاء العام، راك فاهم؟ تجيب الزيت المحروقه وتكبها تما، يجيو واحد اخرين يقول لك لا ماشي les couples، كون غير ماشي les couples، هاو السيد مات الاخر، يعني les couples بحال عليهم، راك فاهمني ولا لا؟ خرافي خرافي خرا، عملية خرائيه، راك فاهمني ولا لا؟ دائريه، راك فاهم ولا لا؟ الافعى تعض ذيلها، راك فاهم ولا لا؟ الافعى تعض ذيلها، راك فاهمني؟ خرا في خرا في خرا في خرا في خرا في خرا، فاهم ولا لا؟ تجي كيديروا لك فيديو هكا، انت تاني خراي، فاهمني ولا لا؟ لكن ماشي في دائرة الخرا هذيك، انت داير خراي مريح هكا، فاهمني ولا لا؟ وما هذاك عندك الخرا في راسك انت، واه مسكين. علاش دير الزيت مسكين؟ ها هو ما ماتش couple، مات واحد مسكين من المسيله، ربي يرحمه ويوسع عليه، ربي يرحمه ويوسع عليه. واللي دار الزيت هذه لازم يتحاسب ويكون مسؤول جنائيا امام الدوله. لكن انت كما قلت الخراي اللي راك à part هكا دير قلب ودير علاش مسكين درتو الزيت هنايا؟ Parce que في مخك l'affaire تاع الزيت هذه كان لو كان مات couple ولا فتاة تما ولا معليش كابو ياكلها حمار، لكن مات واحد مسيلي مسكين، ربي يرحمه ويوسع عليه، ها ربي يغفر له، ولازم يتحاسب اللي دار هذا الزيت هذا. اذا فهمتوا المقاربة ولا ما فهمتوش؟ انا نقول لكم حاجة لازم تفهموها. الانسان يجي يبيع لك الباطل بالحق والباطل بالدين والباطل بالاخلاق والباطل بالحكمه، ما هذاك انتم والفين ligne وحده تاع تفكير، تبان لكم نيشان هذاك هو الحق وهذاك هو الدين وهذاك الفريق، وغير واحد يطيح لي في ال commentaire ولا في الخاص دوك نسب لك انا، دوك نبدا نسب اليمات في المباشر direct هكا، فاهمين ولا لا؟ حسب راكم des intelligents، راكم تدافعوا على الشرف والاخلاق، وراكم تكونوا زوبيا. زوبيا ما تدافعش، زوبيا ما تنقيهاش قدام داركم يا احادي العصبون، يا السلجوقي المتخلف، ها الذي لو اختفيت على وجه هذه البرية الناس ما تفيقلكش من على 3 سنين، لانك غير ضروري للحياه، لاستمرار هذا الكوكب وهذا. ماني نقول لكم حاجه، اسمعني ايها المواطن البحتوري السلجوقي احد العصبون، دير الزيت ودير الخليع وجيب الجيفه، جيب الجيفه وقيسها، قيسها في البلايص العموميه، فاهم؟ راه عندك l'immunité sociale لانك راك تحارب في les couples يا مترم، راك تحارب في les couples، c'est normal تحارب في les couples. نتايا انت انسان، انت انسان بطل، انت انسان مغوار، فاهم ولا لا؟ معليش دير الزيت. وسخ الاحياء ووسخ الطبيعة ووسخ، معليش، اذا كان هدفك نبيلا هو انك تحارب les couples يا المكبوت جنسيا يا اللي انتو ما فهمتوش. اذا دير الخليع صديقي، ها، ودير الكريس، ها، ودير الزيت، ها، ودير كل شيء، دير كل شيء. استعمر حومات، استعمر الفضاء العام، استعمر الاحياء، راك فاهمني ولا لا؟ عقلك المسخ لازم يتترجم، ها، لازم ها يتترجم في الطبيعة وفي الفضاء العام. لازم الوسخ نتاعك اللي عندك في عقلك لازم يخرج الى الطبيعة والى، راك فاهم، الى الفضاء العام والى الساحات العامة، باش نعيشوا في خراء تام، راك فاهم، في خراء وتناغم، وراك فاهم، نتناغموا، لازم نتناغموا في الخرا، وراك فاهمني، والزق، ها، ولازم نتناغموا parce que نتايا انسان متسرب مدرسي، ها، jamais قريت كتاب، jamais قريت فقره في حياتك، فاهم ولا لا؟ تروح دير الزيت. اذا انا نشجعك انك روح دير الزيت، ها، parce que القرلويات يبغوا الزيت، فاهم ولا لا؟ سلق عليا هي.